اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم يا باسط اليدين بالعطايا، اللهم يا باسط اليدين بالعطايا، ابسط على والدينا من فضلك العظيم وجودك الواسع. اللهم اشرح صدورهما، اللهم ضع عنهما أوزارهما، اللهم ارزقهما الأنس بك والعمل بما يرضيك. اللهم اكرمهما كما أكرمونا، اللهم اكرمهم في الدنيا والآخرة. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقاً.